ريان شرقي يرد على صحافة زيكو اللي قال لك اسيدي خصو يجيب بوحدو يرفض الكابا. سيد نجم عالمي، وسيد دخل بدل المقابلة ديال فرنسا واسبانيا، بدل المقابلة كاملة، وسيد دار كلشي في المقابله، هدف ولا assist. المهم غادي نهضر على ريان شرقي. الف مبروك المنتخب الاردني وجمال السلامي بالتاهل لكاس العالم لاول مرة في التاريخ، والمدرب المغربي اثبت احقيته في تاهل المنتخب الاردني. كان عموتة واليوم السلامي هو اللي اهلهم لكاس العالم. الف مبروك على السلامي والف مبروك على المنتخب الاردني. المنتخب الوطني فاز على رواندا ب2-0، ولكن في مقابله باهته، وفين يلعب معهم ريان شرقي، مقابله ما عطات والو، حتى الجمهور ما كانش قليل. المهم واحد الكارثة وصافي، يعني مقابله عادية بحال هاك اللاعبين، بحال لاعبين ماتش حبي بيناتهم عادي، يعني ما كان لا كره والو، حتى حاجة ما شفناها في هذاك الماتش هذا. وغادي نهضروا على جميع الاحداث. المنتخب المغربي غدا عنده مقابله ان شاء الله مع تونس، وان شاء الله غادي يردوا عليهم في الميدان. وعارف واخا هي الغيابات ديال بن الاخر دياز والزلزولي شفناه في الميدان ما قادرش، يعني وشفنا المهم غيابات، كاين الاصابات وغادي نهضروا عليهم، وقادرين ان شاء الله نهضروا على التشكيلة اللي غادي يدخل بها غدوه وليد الركراكي ان شاء الله اللي يربح بها المقابلة ديال تونس. اول حاجة مبروك ريان شرقي، اول مقابله، وتخيل تدخل في اول مقابله وفي اجواء وتكون خاسر ب5-0، راه ماشي سهلة، وتجيب هدف يعني 5-1، وجاب الهدف الزاوج ريان شرقي، وعطى assist الهدف ال troisième اللي تسجل، راه هذاك تنحسب assist، وعطى assist الهدف الرابع. وكانوا قادرين لو كانت 5 دقائق زادوا غير 5 دقائق ديال الوقت كانت فرنسا غادي تتعادل ويفوت، لانه مقابله مجنونة ومقابله عالمية. يعني البارح ما شاء الله الالمان البرتغال مقابله كانت عالية في السماء كما نقولوا، مقابله روعه. اليوم تعطيك فرنسا واسبانيا مقابله روعه. وبيني وبينكم انا كنت باغي فرنسا، هذاك يمين يامال كاين اللي يتبع يمين يامال ويعجبه، الله يسهل عليه. المهم يمين يامال يبقى اتجاه اخر، وفرنسا كنا باغيينها تفوت، لانه فرنسا ربع ساعة التالية حطت اللي عندها، وكانت تقدر دير ريمونتادا فيها، واش هو الوقت ما ساعدهاش. والمدرب ديشون هو اللي دار la faute. كون ديشون دخل في الاولى ريان شرقي، رابيو normalement ما يبقاش يلعب، هذاك هرنانديز واش باقي ما يلعب، خو حسن بيه اللي دخل في ال deuxième mi-temps. ديمبيلي كان عيان normalement، دوي كان حتى هو ما كانش يدخل. كاين شي لعابه ما كانش خصهم يدخلهم ويلعب، يدخل ريان شرقي ويدخل هادو اللي داروا اللي في ال deuxième mi-temps قلبوا المقابله. يعني باش تفهم تا دي ديشون خاصو شي مرة يخدم العقل ديالو. ها هو ريان شرقي دخل قلب المقابله، وقال لك صحافة زيكو كان يستناوه باش يجي عندنا. فين يجي عندنا؟ حنا مع من يلعب؟ مع من يلعب صحافة زيكو؟ مع من يلعب؟ يلعب مع رواندا. هذا الماتش درناه مع رواندا اليوم بدودو بالكشايف، مع من 2-0 ربحنا بالكشايف مع رواندا. لا كورة لا ماتش لا معلق لا ملعب لا كلشي كارثة. هذوك الملاعب اللي خاسرين عليهم وقلتوا عندنا ملاعب عالميين، علاش ما تلعبوش فيهم؟ لاعبين في قسنطينه ملعب والحرارة والخمسة والروينه، لا توقيت حتى حاجة ما كتزينا في هذه المقابلة. وباغي ريان شرقي اللي السيد niveau ديالو هارب باغي تجيبو تلعبوا نتايا مع توغاي ومع ومع مع من مع رامي بن سبعيني وتوغاي. لا، هذا هو الاخطاء. ريان شرقي niveau عالي وكان باغي يلعب مع فرنسا، هو لعب مع فرنسا، هو بين باول مقابله شد الرسمية ديالو. درك هذا درك شد الرسمية ديالو لانه فنان. سيدي يلعب باليمنى ولا يسرى كيدير العجب، يدير العجب. وقال لكم الاتحادية ما اتصلتش بيا، قال لكم اتصل بيا بلماضي واحد الوقيته وصافي السلام عليكم. وجيتو خرجتوا بالاكاذيب واتصلنا به وحاولنا وانتم ما درتوا والو. ياك فضحكم كاملين، فضحكم، حطكم في الحجم ديالكم كاملين. تجيو تكذبوا على الشعب. شوفوا المغاربة فين راهم. شوفوا اليوم السلامي مشى للاردن، اهل الاردن لكاس العالم اول مرة في التاريخ. ما ترضاوش، راه على بالكم دوك السلامي من دار هادشي هذا راه ما تقدروش تجبدوا اسمه، انا عارفكم ما جبدوهاش، انه ال niveau طايح، لانه ما كانش غير بن شيخه، بن شيخه اللي كان يدير شوية، يمشي للمغرب دار شويه نتائج، يمشي منه ويمشي منه، مشي الاخر ما كان لا مدرب لا والو، يعني ما كانش بطوله منحرفة، بطوله ما كايناش. تجيب لي لاعب مدني وتجيب لي توغاي وتجيب لي قبيلة تلعب مع رواندا وباغي تمشي للمغرب. قال لك الاخر غادي يمشيو للمغرب ونجيبو كاس افريقيا. باش تجيب كاس افريقيا بهاد اللعابه اللي لعبوا مع رواندا؟ غادي تجيبوا كاس افريقيا ان شاء الله به. شوف هذا بيتكوفيتش هو غادي يدخل جدها في الحيط، والايام بيننا. ما كان لا بيتكوفيتش لا والو، حتى هذا غادي يدخل جدها في الحيط. علاش؟ لانه هذا خدام بالعقليه اللي جا مازال خدام. هذوك اللعابه اللي كانوا شرفوا وطابوا، والمخير فايت 30 عام، ما عندوش تجديد الدماء، خواف. نهار تمشي la Coupe d'Afrique تلعب بال niveau هارب ومنتخبات عاليه، تجبر روحك انت ما كان والو. هادشي هذا هو الحقيقه، لانه الناس دارت، الناس تبدل، السينيغالي وكلشي يبدلوا، بصح حتى بقيت غير شاد لي في الشوارف. اليوم مع رواندا تبهدلت. المهم، الف مبروك المنتخب الاردني. واليوم ودروك غادي نولوا نهضروا على المنتخب المغربي. غدوه كاين مقابله ان شاء الله، ان شاء الله اللي حماوها اللعابه التونسية ودخلوها في واحد الاجواء، اجواء ديال مشحونه، يعني اللعابه التونسية هما اللي دخلوها.